فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابني عمي رسول الله علي الكسائي فقال السلام عليك يا رسول الله تأذن لي أن أكون معكم تحت الكسائي قال له عليك السلام يا أخي ويا مسيح وخليفة وسيب اللواء قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء قلت السلام عليك يا بدو يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا وزتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله صلى الله عليه وسلم بطرفي الكساء وهم بيد اليمنى للسماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلموني ما يؤلمون يحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد يا ملائكة يا سكان السماوات ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منيرا ولا شمس مزيا ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا ربي فمن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها اللهم صل على محمد فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط على العرش لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فأهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله علي